السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كاملين تكونوا في صحة جيدة وانتم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. مرحبا بكم في القناة تاعي، مرحبا بكل المشتركين، سواء كانوا مشتركين قدام ولا مشتركات جداد اللي دخلوا القناه. نقول لهم مرحبا بكم، مرحبا بكم كامل كامل. صحة عيدكم، عيد مبارك، تقبل الله اضاحيكم، ان شاء الله ربي يعيدوا علينا بالصحة والهنا. على بالي طولت عليكم، سمحوا لي بالبزاف، سمحوا لي سمحوا لي سمحوا لي. جات الخدمة ومن قبلها جات التربيه، donc راني مع التربيه، راني مع الخدمة والبعد على دارنا، صافي ما كيما نقولوا ماشي حاجة سهلة عليا. حاولوا انكم تسعفوني، هذا ما كان من داك نحط لكم des vidéos وصدقوني على بالي مانيش نبدل فيهم جد، ما برك ما نخلي باش ما نخليكمش هكذاك نحط فيديو وفي ال fond نقول هذاك الفيديو ما عطيتوش حقه من الهضرة ومن الشرح ومن الاهتمام. راح نحاول اني نرجع بالعقل بالعقل حتى نرجع كيما النقطة اللي بديت بها من الاول ولا الحماس هذاك اللي بديت به من الاول. برك نحتاج منكم التشجيع ونحتاج منكم التفاعل، هذا ما كان. قبل ما نبدا la vidéo، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. الفيديو تاع اليوم كما شفتوا العنوان ولا الصورة المصغرة راح يكون تحدي اسبوع بدون ولا سنتيم، 0 دينار جزائري راح نجوزوه لاسبوع. اسبوع صافي ما تدي معاك porte-monnaie، ما تخرجي معاك دراهم، ما تقضي ما والو. راح تقولوا لي كيفاش ما نقضيوش، واش راح ناكلوا، واش راح نديروا، واش راح نقول لك كيفاش حبيبتي. شوفي حبيبتي، شوفي معايا، راح تحاولي انك من بداية الاسبوع، من نهار الاول، جربي نهار برك انك كي تدي معاك ال porte-monnaie تاعك ما تشري ولا حاجه، ما تصرفيش دراهمك، ما تصرفيش. الا كان ديتي معاك même les urgences ما تصرفيهمش، خليهم. هذه la carte même كي تخرجي هذه la carte انت رايحة للخدمة ما تديهاش معاك، هذه la carte ما تديهاش معاك، هذه la carte magnétique او اي بطاقة عندك تاع اللي تجبدي بها الدراهم، سواء كانت بطاقة بنكيه ولا بطاقة تاع la poste، تاع البريد كما نقولوا حنايا، ما تجبديها، ما تمسي في دراهمك ما والو. حاولي انك شوفي الا كان نقول لكم نهضر لكم الامثلة بسيطة وانتم برك تديو المبدا وسقطوه على اي حاجة تصرفوا عليها دراهم في حياتكم ولا في الاسبوع تاعكم. ومن بعد في الاخر حاولوا ان نجمعوا هذيك القيمة اللي كنا نصرفوها في الاسبوع، القيمة نصرفوها على الماكلة ولا على transport ولا على القضيان هذاك اللي ما كان soit في الماء اللي روحنا ولا soit في هذاك قطع الدراري الصغار ولا نلموه ونشوفوا شحال صولنا ولا جمعنا في اسبوع. OK، الله اكبر، راهو يأذن الظهر، سمحوا لي دقيقة. كيفاش دوك تقولوا لي كيفاش نديروا التحدي هذا وحنا لازم نصرفوا ولازم نخرجوا ال porte-monnaie معنا، كيفاش ما كيما نصرفوش، كيفاش راح نعيشوا؟ ولا حنا هذا التحدي راح نديروه لاسبوع، فهمتوني؟ ما راحيش نحبسوا الصرف على راحتنا ولا ما راحيش نحبسوا الصرف على دارنا، راح نجربوا لانه هذه الحاجة هذا يعني هذا التحدي راح يوصلنا النتائج واللي يوعينا في راسنا بانه هذاك المصروف اللي كنا نصرفوه الحوايج هما عندنا ولا حوايج ما عندناش ومن بعد ما نستعملوهمش ولا نرميوهم ولا نصرفوا على كماليات كنا قادرين نستغناو عليهم، هذوك الدراهم قادرين نحطوهم في حوايج واحد اخرين. نشوفوا نميزو لانه هذوك الدراهم قادرين نديروا بواحد الحوايج. اللي ما عندهاش دار كانت قادرة بهذاك المصروف الزايد ديالها، المصروف تلملم الغول والبسيط، دير به كما نقولوا حاجة للمستقبل تاعها، تبني به دار ولا تشري به تراب ولا تشري به ذهب ولا l'essentiel. هذاك المصروف الزايد هو اللي وصلها الهدف، حطات وحبه ديرو بصح ما قدرتش على جال المصروف ولا التبذير تاعها. الا كنتي خدامه par exemple الخدمة تاعك قريبه، علاش ماشي تنوضي بكري توجدي روحك، تصلي صلاتك ومن بعد توجدي روحك، تديري فطورك، ديري حاجة خفيفة تديها معاك ومن بعد توجدي روحك تروحي لخدمتك à pied، تدي قرعه معاك وانتيا ماشية الله يبارك، الحال راهو بارد هاد الايامات، بارد مليح الصباح، امشي بالعقل حتى توصلي الخدمة تاعك، فهمتيني؟ اللي بعد ما نهضرش عليهم لا غالب، هذا كيما نقولوا محتم عليهم انهم يروحوا في ال transport. بصح اللي قريبه علاش تصرف هذاك المصروف الزايد؟ كل يوم لازمها طاكسي ولا كل يوم لازمها بيس ولا كل يوم لازمها train ولا كل يوم لازمها ترامواي ولا مترو ولا باش توصل لهذيك الخدمة تاعها، ولا هي غير كيما نقولوا غير قيس باب دارها، فهمتيني؟ même هذيك كيما نقولوا كي تنوضوا بكري وتوجدي فطورك، هذاك فطورك كي توجديه نتيا وتديه معاك راح ينقص عليك المصروف هذاك تاع الغداء تاع اني خارجه نشري الفطور بين 12 وحده، اني راح نفطر في بيتزيريا، اني تشهيت شوا نروح نشري، اني تشهيت الكاوكاو نروح نشري، اني تشهيت لاتاي نروح نشري. ومن بعد كي تروح تشري هادو لاتاي والكاوكاو وهادوما اي تجوز على الحانوت تاع الماعن. طبعا كي تجوز للحانوت تاع الماعن راكي تقعدي بالساعة وزوج سوايع، تنساي على روحك وتروحي تشري حوايج اللي ما عندك في الدار وما تستعمليهمش. و même هذوك الحوايج ما عندكش، من بعد تروحي تشري بلاستيك. يا ما قوة بلاستيك في ديورنا، وما كانش عائلة ما عندهاش البلاستيك بزاف في الدار. ومن بعد الباسينات نحكموا يا نرميوهم يا نمدوهم. كي نمدوهم معليش، ننويهم صداقه معليش، normal. بصح كي من بعد كي ترميهم ولا تولي تكسريهم ولا تولي ما تستعمليهمش، والله يعتبر غير تبذير. وهذاك المصروف، يعني كان ديري هذا التحدي وتشوفي مع روحك شحال راح تطمي بهذاك المصروف تاعك الزايد اللي تدخلي به الحوانت، سواء تاع الماعن ولا تاع الحوايج ولا تاع ال cosmétique. ال cosmétique ما نهضروش، خاصة لي مدمنات على ال cosmétique، وخاصة لي مدمنات على شراء الماعن. واي انثى فينا تحب تعمر دارها بالحاجة الجديده، ولا يروحوا يشوفوا في اليوتيوب حاجه، خرجوا منظمات جداد، خرج service جديد، خرج حاجة تاع l'électroménager جديده، ولا حتى انا نروح نشوف كيفها، نروح نشري كيفها. تعاند هذه من جهه، من حب كما نقولوا المعاندة ولا التقليد، و même temps عندها هوس تاع الشراء. OK، هذه ابسط حاجه. قلت لكم تاع transport، قلت لكم تاع الغداء، قلت لكم تاع واسمو، تاع الماعن. ابسط حاجه، شوفي ابسط حاجه، كي تروحي جهة وليد، تدي وليدك ولا ما تقول لك ماما شري لي شيبس، ماما شري لي كاطو، ماما شري لي كاوكاو، ماما شري لي هذه. دوكا واسمهم المثلجات راهم، واش نقول لكم، باش اشكال وانواع. وكي نخرجوا الاولاد يلصقونا في حاجه، soit les jouets ولا كانت حوايج تاع الماكله. لهذا حاولوا ان نجربوا حنا اسبوع تاعنا نجوزوه بلا دراهم. تقولوا لي ما نقدروش، لا لا، كي تتكلي على ربي سبحانه ودايره في راسك هدف، دايرة في راسك باللي اليوم والله ما صرفت حتى زكاره في روحي، اليوم ما صرفت ونشوف كيفاش نخرج الغدوه من كيف كيف. طبعا كي تبداي الفكرة الاولى في النهار الاول وتخرج عليك و même temps تنجحي فيها، راكي تزيدي كيما نقولوا تحطي في راسك باش تكملي في التحدي، وهكذا هكذا حتى تجوزي اسبوع. حنا الاسبوع ماهوش فيه، الاسبوع راهو قصير، راهو تمتم يجوزنا on dirait نهار ولا يومين، حتى تلقاي الاسبوع الثاني راهو الحق، وحتى تلقاي الشهر راهو الحق، و on dirait pas جوزتي الشهر. لهذا حاولي حبيبتي انك تبداي التحدي معايا، وحاولي انك ال porte-monnaie تاعك تهزي، شوفي واش تهزي فيه، هزي معاك غير 10,000 ولا 20,000. وين حطيتها هنايا؟ شوفوا ما بيش وين حطيتها. l'essentiel 10,000 ولا 20,000 هزيها، هزيها les urgences. هذا ما كان، en cas بعيد الشر كاش مرض ولا حاجة ولا احتاجتي شريتي ما ولا اكي عندك الاحتياط. 20,000 ولا 50,000 خليها في ال porte-monnaie تاعك، mais زكري كيما نقول لك انا، معليش ديريها زكري. تقولوا لي رانا نتلدوا وعندنا ونفسنا علينا حق، لا لا، ربي سبحانه على بالو، كيما يقولوا كاين حوايج على بالو علاش رانا نديرو هاد التحديات. ماناش نديرو هادو التحديات باش نغبنوا رواحتينا ولا باش نشحوا رواحتينا، لا لا. surtout اللي دايرين اهداف راسهم، حابين يشريو دار ولا حابة دير الذهب ولا حابة ما على باليش انا تكمل دارها ولا حابة تشري طوموبيل ولا حابة تشري العيد. كاين بزاف اللي ما عيدوش العيد هذا، بزاف الجزائر كامل ما عيدناش. انا عن نفسي ما شريتش والحمد لله، normal. ربي قدرنا العام الجاي ان شاء الله ونديروا الاضحية ونشريو كبش العيد ونضحيو ان شاء الله لربي سبحانه، فهمتوني؟ لهذا حاولي انك حبيبتي اذا كان متعوده انك تصرفي من 100,000 حتى 200,000 في الاسبوع، قيمي هذيك المشتريات، روحي جبديهم قدامك، شوفي 100,000 هذه كيفاش. فاش راحت لك 100,000؟ الا كان راحت لك في الاساسيات معليش ماشي خساره. الا راحت لك في الكماليات اللي ما تحتاجيهمش، راحت لك في طبسي، راحت لك في كوكوط، ماشي كوكوط عفوا، كوكوط ماهيش نشوها 100,000، راحت لك في porte-manger و porte-manger كي معمره في الدار، راحت لك في ما على باليش انايا، راحت لك في produit تاع المسيح وانت عندك produit تاع المسيح، راحت لك في قرعه صانيبو وانت عندك صانيبو، انت برك حبيتي تجربي الريحة تاعو. ديري اكتبي، ديري ورقة وكتبي واش شريتي 100,000 ولا 200,000 تاعك مصروف هذاك الزايد، ومن بعد شوفي قولي والله يا اليوم غير ما خرجت معايا يا هذا الاسبوع يا 100,000 غير نديها معايا ونتحدى نفسي، والله ما شريت بيها، غير نخليها كيما راهي. 200,000 والله يا الاسبوع هذا غير معليش نصرف فيا منها 150 الاساسيات ونخلي منها 50,000. 50,000 هذه نحطها في الشحيحه تاعي ولا نخليها نطمهم نحطهم في دفتر التوفير تاعي، فهمتيني؟ التحدي بسيط، ما يكون عليكم غير العزيمة برك، تكون عليكم العزيمة وتنويو وتوكلوا على ربي سبحانه. كي توكلوا على ربي سبحانه والله يعاونكم باذن الله تعالى. والتحدي هذا ما راحش يكون طويل، راح نجربوا معاه لي اسبوع. اللي حبت تبدا هذا التحدي معايا تخلي في les commentaires، راح نكتب الاسماء تاعكم ونشوفوا في الاخير. قولوا لي النتيجه، بعثوا لي ولا نبعث لكم الفيسبوك تاعي ولا الانستغرام تاعي، ابعثوا لي النتائج تاعكم وين وصلتوا هذا التحدي. تقيموا طبعا. كل يوم. اليوم par exemple كنتي تصرفي 20,000 في النهار ولا 30,000، هذيك 30,000 خليها. الغدا من داك كنتي تصرفي 50,000 ولا 40,000، هذيك خليها، وطموهم في الاخير، لموهم لموهم لموهم، ونشوفوا كما يقولوا شحال راح نخرجوا في اسبوع من هذاك المصروف الزايد اللي نخرجوه معنا. كانت هذه هي la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبكم. التحدي بسيط بسيط جدا، وحبيت نحط لكم هذا الفيديو باش نطلع عليكم ونطمنكم عليا، و même temps توحشتكم وتوحشت التعليقات تاعكم وتوحشت الاجواء تاع اليوتيوب وتوحشت القناة تاعي، لاني هملتها بالبزاف، وربي قدرني باش نرجع بهذاك النفس اللي بديت به. ادعوا لي برك بالتوفيق، وندعي لكم ان شاء الله ربي يعطي كل وحده وربي يحقق كل وحده وربي يعين كل وحده على هذه الدنيا، وربي يحقق لها واش حابة وربي يعطي لها واش متمنيه. نتلاقاو في فيديوهات اخرى ان شاء الله. الا كان وصلتوا في هذه الدقيقة لاخر الفيديو، ما تنساونيش ب les j'aime، ما تنساوش تخليو لي تعليق مشجع وتشتركوا في القناة وتبارطاجيوها من الاهل والاصدقاء تاعكم. نلتقيو في فيديوهات اخرى، تحديات اخرى، مواضيع اخرى، مشتريات اخرى. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم.